September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. السلام عليكم حبوباتي، نتمنى انكم تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا الفيديو تاع اليوم. فيديو تاع اليوم عبارة عن جوزوا معايا النهار. انا في دار جدي هنايا، فحبيت هكا جوزوا معايا نهاري، وكذلك حبيت نشارك معكم الروتين تاعي، واش ندير كي نروح لدار جدي. دوكا مع صباح نتهكا كجوية 8 وعني نشرب القهوة تاعي. لازم قهوة حليب مع صباح باش نصحصح. لازم هذه من العادات تاعي. وكذلك انا راني ناكل في الكيك واني نوري لكم زعما كيفاش الطورة وان شاء الله حالكم نتوما في الجنة ان شاء الله. وانتم كذلك شاركوني في التعليقات، قولوا لي واش نتوما تيم قهوة حليب ولا قهوة، ولا تيم ما تشربوا والو مع صباح. كاين بزاف تاع الناس اللي ما يحبوش كامل يس قهوة وصباح، يحبوا غير هكا ياكلوا دي فخوي. ولا انا لا، لازم لي قهوه باش نصحصح، باش نولي هكا بيان وكامل. فلازم قهوتي ايسونسيال انايا باش نبدا نهاري هكا. لازم لي الكافيين تاعي كما راكم تشوفوا. كذلك لازم لي حاجه هكا، حاجه سكري، باسكو انايا في الليل ناكل بكري بزاف، ناكل على 6 7. سي بور سا كي نوض صباح هكا نكون جيعانه. وانا كذلك نديتكم هنايا كما قلت لكم في دار جدي. هنايا الجاردن تاعهم عندهم كامل شجره. هذه شجره تاع التين البخسيس بالقبيليه. هنايا هذه النعناع كيف تماك عندهم بزاف حوايج هما زارعين. تما كاين انا على بالي وشنو هذاك، نسيت شي يسموه، بصح الله يبارك هما جاردن تاعهم معمر. هنايا الرمان كاين، العين، بزاف صوالح، تفاح هكا، شباب. حاجه مليحه. كل واحد يبني دار لازم يكون عنده جاردن، باسكو هكا كي تحبي هكا تشمي الهواء نقي كامل تخرجي الجاردن هكا يرجع فيك الروح هكا. سي بورصة انا نحب الديور اللي يكونوا فيهم الجاردن. وانا يا حبوباتي راني موليه لدارنا خلاص. الويكاند تاعي في دار جدي والعوده الى المنزل. انا حبيت هنا نصورلكم شويه في الطريق، يعني كما راكم تشوفوا هنايا في ليديكو. هذوك لي فاتيمون اللي بناوهم جدد، الحاله تماك شابه بزاف. وانا كذلك كنت حابه باش نروح نشري هكا الصباط. هنايا كنت نشوف. وهنا كي وليت للدار هذاك نهار كان الانيفرسير تاع اختي الكبيره. من هنا نقولها جويز انيفرسير et je te souhaite que de bonheur et de joie dans votre vie. وهنا كيما راكم تشوفوا درنا لها بزاف تاع صوالح. درنا لها هكا دي مادلان، درنا لها هكا اون تارت على لا لتر تاع اسمها اس. قولوا لي في التعليقات اذا تعرفوا اسمها، كتبوا لي في التعليقات ما غاديش نقول لكم. وهنا كذلك درنا لي كوكيز هكا، وجات هايله بالبزاف وفرحت بزاف هي. هنا العشيه طلعنا للدار وكانت السما صافيه، نشمسوا شويه هكا. نحب نطلع للدار هكا كي تروح شميسه خلاص، كي هكا جوايا 6 7 نقعد تماك حتى هكا شويه نحيو الغمه تاع الدار وما نولي. وهنا راكم تشوفوا يما قرايه راني نشوفها من الدار انايا حاجه مليحه في بجايه. ما كاينش اي دار لازم يقابل يما قرايه. وهنايا لازم العشاء كنا نحضروا العشاء. هنا حضرنا لا ريكوفير مع الدجاج، بلوتو مع ليسكالوب ماشي مع الدجاج حضرنا. كما راكم تشوفوا هنايا درناها بلاصوص روج. ناريكم تجيب بزاف منينه بلاصوص روج وتخليوها هكا تشرب هذيك المرقه كامل تجي هايله. وهنا كذلك قليت الفريت.
وهنايا درنا هكا كسرة بصح دي ميني كسرة هذوما جاو شابين كيوت هكا. هذوما ديري الكسرة العادية بصح برك ديرها هكا بالطابع وطيبيهم عادي كيما نطيبو الكسرة نورمال، بصح هنا درناهم دي ميني هكا كسرة. كنت حنقول لكم دي ميني بيتزا، خلاص راح لي كامل الشو. هنايا كيما راكم تشوفوا هكا ونقرنا لهم هكا بهدايا جاو هايلين. انا ما ناكلش هاد الايامات الكسرة، راني في الريجيم ودي. تولي هكا نقص شويه في الوزن تاعي، انا حابه نقص الوزن تاعي لازم الكسرة ماشي مليحه. اذا حبيتي تنقصي وزنك ماشي مليحه، دي كونساي. كما راكم تشوفوا نوري لكم هنايا الكسرة تاعي راني فرحانه بها. جات شابه هايله، هاي دوكا راني نشوفها راهي بانت الله كسرة وعليها الكلام. وهنايا وريت لكم لاطاب، هنايا لي فخوي هذه اللي درتها لي فريت، وهنا درنا سلطه فاري والكومبومبير. لازم انا نموت على حاجه تاع الكومبومبير، من نوع الفرماج اللي يعجبني كامل الكومبومبير. كاين ناس اللي ما يحبوش، انا نموت عليه نبغيه نعشقه. وهنايا بولي غوتي هذايا، هذيك داري كوتي هاي كما قلت لكم مع الاسكالوب، درنا لها هكا فرماج يقري من الفوق هكا. هذه الكسرة تاعنا جات هايله تشهي بنينه كما راكم تشوفوا. وريت لكم من بعد اللي كنت نقول لكم بلي نموت عليه لازم نصوروا. سي مون بريفيري هذاك، وانتم حقكم في الجنه ان شاء الله. ونتمنى هاد لا فيديو تعجبكم، واذا عجبتكم ما تنساوش ديروا لايك واشتراك في القناه تاعي، وكذلك تقولوا لي واشنو هما نوع الفيديوهات اللي راكم حابين تشوفوها في قناتي، ونقول لكم تهلاو في روحتكم. مع السلامه حبوباتي.